كريم، ونشوفوا انحراف شاحنة ذات مقطوره واصطدامها بجدار مؤسسة تربويه، ما خلف خسائر مادية بولاية الشلف. donc الحمد لله ما كانش كاين خسائر بشريه. donc هذا كان في ولاية الشلف. نروحوا مباشرة.